أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا شافع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم الأنبياء. الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين. الصلاة والسلام عليك يا إمام المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. اللهم صل على محمد سيد المرسلين. اللهم صل على محمد سيد النبيين. اللهم صل على محمد سيد المؤمنين. اللهم صل على محمد سيد المرسلين. اللهم صل على محمد سيد المتقين. اللهم صل على محمد سيد الصالحين. اللهم صل على محمد سيد الصادقين. اللهم صل على محمد سيد الصابرين. اللهم صل على محمد سيد الشاهدين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المقربين. اللهم صل على محمد سيد المسبحين. اللهم صل على محمد سيد الصائمين. اللهم صل على محمد سيد الكاملين. اللهم صل على محمد سيد المهاجرين. اللهم صل على محمد سيد المبشرين. اللهم صل على محمد سيد المكرمين. اللهم صل على محمد سيد الخاشعين. اللهم صل على محمد سيد المتفكرين. اللهم صل على محمد سيد المؤمنين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحابه وعلى جميع الأنبياء المرسلين.